السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. اليوم درس جديد ديال الموديول ستاتستيك ديسكريبتيف. هذا الدرس هذا درت لكم واحد الريزومي، واحد تلخيص يعني سهل وفي نفس الوقت يعني كتستافدوا من الكو ويعني كتكسبوا وقت كتير باش دوزو لي زيكزارسيس تخدموهم مزيان باش ان شاء الله تجيبوا اون بون نوت في هذا الموديول هذا ان شاء الله. قبل ما نبدا الشرح ديال هذا الكور كنتمنى تابوناو في القناه ديالنا باش يوصلكم دائما الجديد، و اللي عنده شي تساؤل نكتب لي في التعليق، اللي بغى شي كور جديد ولا شي موديول باقي ما خدمناش عليه ان شاء الله يعني نحاول نبريباريه للطلبه. هذا هو اللي غيخليني ان شاء الله انني نزيد معكم اكثر واكثر. اول شيء يعني ملي كنعرفوا statistique descriptive. statistique نورمالمون هو الاحصاء، يعني كتسمعوا بالاحصاء ملي كيبغيو مثلا دوله انها كدير احصاء على لو شوماج، على البطاله، على بزاف ديال الامور اللي كتكون سواء ايكونوميك ولا ان فينومين ولا على حساب لا فونكسيون، اوكي، ولا على حساب الفينومين. ندخلوا الكور ديالنا. La statistique, c'est l'étude des variations observables. C'est une méthode qui consiste à réunir des données chiffrées sur des ensembles nombreux, puis à les analyser et à les interpréter. La statistique يعني هي كيف ما شرحت لكم احصاء، يعني هذا الاحصاء كيفيد اننا كنديروا واحد الدراسه على بلوزيور فارياسيون، عده متغيرات، ولا كنديروا على عده مثلا ملاحظات على واحد ظاهره مثلا ولا واحد الفينومين ياك، يعني كنخدموا عليه بلوزيور ensemble. يعني ce sont des méthodes chiffrées كناناليزيو، كنديروا تحليل، وكنديروا لي انتربريتاسيون، اوكي، الفرضيات والاستنتاجات في الاخر ملي كنديروا داك الاحصاء. اوكي، عندنا ميثود ستاتستيك كتنقسم ل 3 étapes. Première étape, on collecte des données, soit de manière exhaustive, soit par sondage. Ok. La deuxième étape, on trie les données que l'on organise en tableaux, diagrammes, etc. غادي نشوفوا هاد les tableaux ان شاء الله. Troisième étape, on interprète les résultats, on les compare avec ceux déduits de la théorie des probabilités. On pourra donc évaluer une grandeur statistique. نتمنى ان هذا الكتابه تكون واضحه لكم. حاولت انني نبين لكم كل شيء باش الطلبه اللي بغاو يكتبوا هذا الكور يكتبوه، حيتاش فريمون سهل في الفهم وفي الحفظ. اوكي، دونك حنا troisième étape يعني شنو قالوا لنا on interprète les résultats, on les compare avec ceux déduits de la théorie des probabilités. البروبابيليتي هو الاحتمال، وان شاء الله غيكون عندكم في S2 البروبابيليتي، وان شاء الله غنحاول نخدم لكم حتى داك الكور لي زيكزارسيس ديالو ان شاء الله.
On pourra donc évaluer une grandeur statistique comme la moyenne ou la variance. Estimateur, l'estimation. On estime. يعني كنديرو واحد بحال الانتربريتاسيون ولا بحال اننا كنفرضوا بان هذاك الاحصاء يعني كنديروا ليه واحد النسبه معينه على كل مثلا فرع ولا على كل فونكسيون كنشوفوا لي ريزولطات ديالو. انترفال دو كونفيونس هذه حتى هي غادي تشوفوها ان شاء الله في الكور ومهمه بزاف. savoir si deux populations sont comparables. Test d'hypothèse. كنديرو هنا l'analyse. Déterminer si deux grandeurs sont liées et de quelle façon. Corrélation. Ajustement analytique. Les conclusions toujours entachées d'un certain pourcentage d'incertitude nous permettant alors de prendre une décision. يعني في الأخير من الخلاصة أننا كنديرو une méthode statistique. ok كنديرو plusieurs manières les manières exhaustives كنديرو un sondage. هذاك السونداج اللي هو بحال يعني واحد كنشوفوا النسب ديال مثلا ديك الظاهره. اوكي اوتر ايتاب كنديرو طابلو لي طابلو كاين دياغرام اون باتون كاين دوطخ طابلو diagramme en barre يعني كاينين بزاف ان شاء الله غادي نشوفهم في الكور. التروازيام ايتاب اننا كنديرو ليستيماسيون كنديرو ان تيست ديبوتيز كنشوفوا ايضا في الاخر كناخذوا اون ديسيزيون. اوكي عندنا هنا دوزيام سيري عندنا statistique série statistique à une variable. اوكي دونك عندنا population, échantillon, caractère. هاد لي 3 définitions اللي غادي نشرحهم راه فريمون مهمين في الكور وهما لا باز ديال الكور كامل. اوكي population اشنا هي؟ c'est un ensemble que l'on observe et qui sera soumis statistique. Chaque élément de cet ensemble est un individu ou unité statistique. ok يعني كنديرو على واحد مثلا على واحد الساكنه كنديرو واحد لوبسيرفاسيون ملاحظه على هذيك الساكنه شحال فيها ديال الناس وشحال فيها مثلا ديال اونيتي وشحال مثلا غنشوفوا على حساب اليونيتي ولا الانديفيدو. اوكي ابار échantillon. Échantillon, c'est un sous-ensemble que la population considérait le nombre d'individus dans l'échantillon et la taille de l'échantillon. Donc, كاين فرق بين population و l'échantillon. La population كنشوفوا على حساب l'individu ou la unité statistique. Mais l'échantillon كنشوفوا على هذيك مثلا la population كاملة كنشوفوا حنا justement la taille de l'échantillon داخل ديال ديك la population. ok caractère, c'est la propriété que ou l'aspect singulier que l'on se propose d'observer dans la population ou l'échantillon. Un caractère qui fait le sujet d'une étude porte aussi le nombre de variables statistiques. Le caractère. ok يعني هذاك الكاركتير هو يعني المحور ديال السوجي كامل انك كتشوف
كاركتير ديال ديك لا بوبولاسيون و ليشانتيون. كنشوفوا ايضا يعني كيعطينا فاريابل ستاتستيك هو المتغير ديال داك الاحصاء. اوكي، هذا هو لو كاركتير. Différents types de variables statistiques. Lorsque la variable ne se prête pas à des valeurs numériques, elle est dite qualitative. نعطيو un exemple. Opinion politique. Couleur des yeux. Elle peut être ordonnée ou non. Dichotomique ou non. Ok. À part, lorsque la variable peut être exprimée numériquement, elle est dite quantitative ou mesurable. Dans ce cas, elle peut être discontinue ou continue. Ok. Elle est discontinue si elle ne prend que des valeurs isolées les unes des autres. Une variable discontinue qui ne prend que les valeurs entières est dite discrète. Exemple, nombre d'enfants d'une famille. Et ok, elle est dite continue lorsque elle peut prendre toutes les valeurs d'un intervalle fini ou infini. Exemple, diamètre des pièces ou bien salaire. هنا كاين فرق كبير بين كاليتاتيف و كونتيتاتيف، وفرق بين ديسكونتينيو و كونتينيو. بالنسبه للتيب ديال فاريابل ستاتستيك كاليتاتيف، اننا كنديو على قيمه يعني رقميه، اي كنديو باغ اكزومبل على واحد الرئيس سياسي مثلا على حساب داك لانديفيدو داك الفرد، اولا الكولور ديال لي زيو، اولا يعني مثلا على حساب يعني شي حاجه اللي هي ذاتيه ديال مثلا ديال داك لانديفيدو ديال البيرسون. اوكي. ابار كونتيتاتيف كتاكسبريما نيوميريكمون رقميه، وكتكون يعني ميزورابل يعني كتحسب، ماشي بحال كاليتاتيف يعني ما كتكونش فيها الحساب ولا انك يعني كتكون الاولى انها اون فالور نيميريك اللي عندها قيمه اوكي رقميه. ابار الكونتيتاتيف اللي كتكون يعني ميزورابل كتحسب. اوكي. مي كونتيتاتيف عندها جوج انواع ديال كونتينيو و ديسكونتينيو، وكاين فرق بيناتهم. ديسكونتينيو ان يعني هاد الفاريابل هاد المتغير ديسكونتينيو كيشمل مثلا باغ اكزومبل لونفون، واحد النومبر كنحسبوا عدد الاطفال اللي كاينين في العائله وحده، كنحسبوا مثلا على حساب الاشخاص. اوكي. ولا على حساب مثلا دوك الساكنه. اوكي. ابار كونتينيو كتحسب على حساب اللي واحد القيمه اللي هي ما اما كتكون يعني رقميه، ضروري انها خصها تكون رقميه، واما كتكون ان انترفال فيني و انفيني. اوكي. دابا غادي تفهموا معايا ان شاء الله هاد جوج من لي ميثود اللي انا شرحت، غادي نخدموا عليهم بليزيور اكزرسيس وغادي تفهموا مزيان هاد ديسكونتينيو كونتينيو. كونتينيو يعني كتكون ان انترفال فالور ان انترفال فيني و انفيني، و على حساب مثلا diamètre de pièce. اوكي. كنحسبوا مثلا على داك الديامتر شحال فيه، اولا لي سالير
مثلا عدد الاشخاص اللي كي يعني كيتخلصوا بان صالير، اللي عندهم ان صالير. اوكي. كنشوفوا بزاف يعني ديال لي فالور اللي كاينين كونتينيو، وكنقدروا اننا نلاحظوا الفرق بين ديسكونتينيو و كونتينيو. اوكي. اولا مثلا كنشوفوا على حساب لا طاي، على حساب لو بوا. اوكي. على حساب مثلا يقدروا يعطيكم في الاكزرسيس على حساب لا برودكسيون. اوكي. ولا البرودوي يقدروا يعطيكم يعني داك الانترفال، يعني داك الفرق بين كونتيتاتيف ديسكونتينيو ولا كونتينيو، وكاين فرق كبير بيناتهم. اوكي. يعني ديسكونتينيو كيتحسب على حساب فئة معينة ديال لا بوبولاسيون اللي كتكون الافراد، ابار كونتينيو كتكون على حساب لي صالير، على حساب البوا برودكسيون، على حساب يعني الحاجه اللي هي كتكون كونتينيو في الحساب ديالها. اوكي. هذا هو الشرح ديال التتمه ديال الكور ديال ستاتستيك. باقي غنكمل لكم ان شاء الله الكور. كنتمنى انكم فهمتوا هذه الفقره هذه. باقي غنكمل لكم التتمه وغادي تفهموا مزيان في لي زيكزارسيس بزاف كتر ان شاء الله. خصكم غير تخدموا لي زيكزارسيس ان شاء الله اللي غنعطيه لكم بزاف، وان شاء الله غادي تلقاو واحد الفرق، تلاحظوا واحد الفرق كبير ان شاء الله. كنتمنى لكم النجاح والتوفيق، والى اللقاء في فيديو اخر.